تكويرة اليوم يا بان. ايه بريوشة، اما عطشت برشا. عاونوني باش نتحرق. هي بان، لازم نعملوا شيء. ايه بريوشة، يلزم نسرعوا قبل ما توصل النار ليها. انا باش ندخل باش نعاونها. لا يا بريوشة. خالتي وينك؟ انا جيت باش نعاونك. يا خالتي وينك؟ وينك يا بريوشة؟ لازمني نعاونهم. لازم نلقى حل، نجيب سلوم ونطلع نعاونهم. هاو السلوم، لازم نهزه في ساعة. يا خالتي وينك؟ يا خالتي وينك؟ يا بريوشة هاني جاي. الحمد لله لقيتك. عاوني عيش ولدي. ما تخافيش نعاونك. شد بالباه يا بان. رد بالك على المرة يا بريوشة. الله يعاونكم يا ولادي. عايش ولدي، ربي يفضلكم. ما غير مزية خالتي، الحمد لله على سلامتك. شنية هذا؟ كل شيء هادئ. جينا متأخرين برشا. ملا نهار اليوم يا بريوشة. ايه يا بان، اما حتى اليوم ما فماش عشاء. شكرا على المشاهدة يا جماعة، فرحت برشا باللي تفرجتوا معنا في مغامرات بريوشة وبان. ما تنسوش تعملوا follow باش ديما تكونوا معانا، وعلقوا comment وشاركوا الفيديو باش نوصلوا لكل واحد يحب المغامرات. نحبكم برشا وشجعونا باش نوصلوا أكثر.